Hello everyone, j'espère que vous allez bien, que vous passez une très très bonne journée. C'est إيمان معكم اليوم. غادي نبارطاجي معكم لو كوان سالا مونجي ديالي. كيف ما كتشوفوا مازال بزاف د الحوايج مصايبينش فيه. يلا فيه غير لا طابل وفيه 4 شاز. مازال خاصني جوج ديال لي شاز نشريهم. مازال خاص طريه، مازال خاص كلكو زاليمون ديال لا ديكوراسيون. المهم مازال بزاف تاع الحوايج خاصني نديرهم. مي بغيت نبارطاجيها معكم باش وكاو تعطيكم دي زيدي الناس اللي باغيين يصايبوا شي طابل ديال الرخام وما عارفينش كيفاش يديروها. انا بحال هكا كنت باغا نشريها واجده، ولكن كنت لقيتها غاليه. لقيت ارخص حاجه لقيت هي 8000 درهم، وكانوا الرجلين ديالها كانوا ديال الحديد ماشي ديال العود. سكيفي قلت غادي نصايبها لراسي. كما كتشوفوا هذه راه انا اللي مصايباها، درت له ديزاين وصايبها لي المعلم. مشيت عنده صايبتها عنده. ها هما كما كتشوفوا الفوق الرخام، والتحت رجلين ديال العود. فوالا هاي من تحت كيفاش مدايره، وطلعت عليا موان شير كو الا شريتها عاديه، الا شريتها الا شريتها واجده. سكيفي اليوم قلت غنبارطاجي معكم كيفاش درتها. باغا نخليكم على ديتاي ديال كل حاجه، بشحال صايبتها، لي ميزور ديال كل حاجه وكيفاش درت صايبت هادشي كامل. وابخي غادي نرجعوا باش نبارطاجي معكم لو ريست. اول حاجه درت هي درت على مالي الرخام. دابا انا نبروبوزي لكم الرخامات اللي كنت شفت هاد لو باج. هذا مولاه الدوفي اللي كان عطاني ديالو، كان قال لي 2200 درهم المتر كاري، والفينيسيون 60 درهم المتر كاري. هذا باش كتضربوها في العبار اللي عندكم. النوع الثاني اللي شفت هو هذا، تا هو كان عاجبني. هذا مولاه كان قال لي الثمن ديال 800 درهم المتر كاري، ولا فينيسيون كدار 60 درهم المتر كاري. كاين هذا هو اغلى واحد كيتسمى كالاكاتا. هذا كان قال لي مولاه ب2200 درهم المتر كاري، والفينيسيون كتبقى ديما ب60 درهم المتر كاري. سينو الرخامه اللي درت هي هذه، خديتها من عند مول رخام اخر فيها مترو 60 على مترو، طلعت عليا ب1600 درهم. فيها الرخام وفيها حتى لا فينيسيون ديال الرخام، وقالوا لي يلصقوها ليا، يجيو للدار يلصقوها ب300 درهم. لطاب الثاني اللي درت هو دخلت البينترست وشفت الموديل اللي عجبني. كانوا عجبوني هاد الرجلين هادو كيف ما كتشوفوا ديال هاد لاطابل. درت لهم سكرين شوت ومشيت رسمت واحد الرسمه ديالتهم في ورقه. درت العبارات اللي بغيت. هنا درت في العلو ديال لاطابل 72 سنتيم، تما مكتوبه 73، هي 72 اللي درت فينالمون. 75 في العرض و108 سنتيم في الطول. فوالا هذا النجار جابها ليا فينالمون. كلشي مقادد، هما لي ميجور اكزاكتومون شنو هو درت في كل حاجه. وهذه هي لا طابل فاش كتوجد. كما قلت لكم الرجلين ديال لا طابل طلعوا ليا ب 2400 درهم. الرخامه بلا فينيسيون ديالها طلعت ليا ب 1600 درهم، والترونسبور باش جابوا الرخامه وباش لصقوها حسبوا عليا ب 300 درهم. دونك لا طابل كامله طلعت ب 4300 درهم. فوالا النجار صايب ليا هاد الرجلين ديال لاطابل، صايبهم ليا ب2400 درهم. الناس اللي بغاو يسولوا. سينو حتى جاو الرجلين عاودت رجعت عند مول الرخام، دوزت لا كوموند ديال الرخامه ديالي فيها مترو 60 في الطول على مترو، وهما جاو تكلفوا بالتلصاق ديالها، جاو حتى للدار باش يلصقوها فوق العود اللي ديجا كان موجود. لا غومارك اللي بغيت نقول لكم هي انني العود اللي درت في الطول ديالو 108، دونك وبيسكو الرخامه فيها 160 سنتيم، دونك بقى لي في الجنب 26 سنتيم من كل جهه. هادشي درتو حيتاش الرجلين ديال لاطابل كما كتشوفوا مسدودين من التحت. دونك هذيك لا بيرسون اللي غادي تجلس في الكونت باش ما ديرونجاش وباش تدخل رجليها فاسيلمون، كان خاصنا نخليو بزاف ديال الاسباس ما بين الحافه ديال الرخامه والرجل ديال الطبله. دونك خلينا 26 سنتيم من كل جهه. صوف كو الا كنتو باغيين ديروا بحال هاد لو موديل، راه خص ضروري ديروا الرخام فيه 3 سنتيمتر ديال العرض. ما تقدروش تعزلوا الرخام فيه 2 سنتيمتر ديال العرض وتخليو هاد لاسباس كامل ما بين الحافه ديال الرخامه والرجل ديال الطبله. دونك ما تقدروش تخليو 26 سنتيم الا كنتو دايرين الرخام ديال 2 سنتيمتر. علاش؟ حيتاش الرخام ديال 2 سنتيم كيتهرس، يقدر يتهرس لهم من يكونوا كيركبوا، ولا يقدر حتى يركبوها ليكم وتمشي، ولا وراك شي واحد قال لك بالجهده راه كتهرس الرخامه. انا هادشي اللي كان قال لي مول الرخام. سكيفي انا دايره الرخام هنا ديال 3 سنتيمتر، ما كانش عندي مشكل
ديال هاد السباس اللي خليته هنايا على قبل هاد الكرسي اللي غيدار في الجنب. سينون الا كنتو مشيتو درتو كان يعجبكم الخام ديال 2 سنتيمتر، ديك الساعة غتكونوا اوبليجي ديروا واحد رجلين ان اوتر ديزاين ديال الرجلين ديال لاطابل، اللي الرجلين ديال لاطابل فيهم كيكونوا حتى للجنب ديال الرخام، تيكونوا واصلين حتى للحد ديال الرخامة باش ايفيتيو ان الرخامة تهرس ولا هاد المشاكل كاملين. فوالا هادي هي لا رومارك اللي بغيت نقول لكم. سينون لا رومارك التانية اللي بغيت نقول لكم هي أنني الرخام هنا عندي فيه 3 سنتيمتر أولا حتى هنايا في العرض، ملي كنقول 3 سنتيمتر كنعني العرض ديال الرخامة أولا حتى ديال 2 سنتيمتر. دونك راه الرخام راه الطبلة صعيبة ديال أنكم تهزوها. أنايا باغ إكزومبل راه من نهار جبت لاطابل عمري حركتها من بلاصتها، مكنقدرش نحركها من بلاصتها، ونهار نبغي ندير تحت منها الزربية غير خصني نشوف شي واحد يدير معانا يهزها معانا حيتاش ثقيلة بزاف مكنقدرش تحرك. هذا هو الانكونفينيون الوحيد اللي كاين في لاطابل ديال الرخام. سينون هي راه تري تري براتيك مزيانة، ما كاين حتى شي مشكل لا ديال الطبايع لا ديال حتى شي حاجة. دونك تري تري براتيك وانا عجبتني بزاف. دونك بو ريزومي من هنا لهنا كاين عندي 108 سنتيمتر، ومن القنت ديال لاطابل للرجل كاين عندي 26 سنتيم من كل جهة. اللي خصكم تعرفوا هي الا كنتو غديروا هاد لو موديل اللي دايره انا دابا، راه خاصكم تردوا البال للكراسه اللي غادي تشريو، بيسكو الوسط ديال الرجلين ديال لاطابل كاين 108 سنتيم، ما غاديش تقدروا تشريو كراسه كبارين ويدخلوا لكم في ان اسباس ديال 108 سنتيمتر. دونك خصكم تشريو كراسه يكونوا عاديين، حيت كاينين بارفوا كنلقاو دي سالامونجي اللي الكراسه فيها تيكونوا كبارين، ما كيدخلوش ما غاديش يدخلوا لكم في هاد لو ديزاين اللي درت انا هنا دابا. انا درت هاد لو ديزاين وكنت عارفه ما اصلا ما تيعجبونيش دوك الكراسه الكبارين الغراضين، دونك كيعجبوني الكراسه يكونوا مينيون صغيورين، ما يبانوش كبارين بزاف. وهاد الكراسه هما اللي شريت دابا، شريت 4 ديال لي شيز، شريتهم من عند لوموبيلي.ma، شريتهم ب1280 درهم الكرسي، الثوب ديالهم اونتي تاش ورجلين ديالهم في الدوري. فوالا هاد الكراسه لي ديمونسيون ديالهم صغيورين، كيف في جوج كراسه كيدخلوا فاسيلمون في هذيك 108 سنتيم اللي عندي تما، وكيبقى مازال اتساع. الا كنتو غديروا كراسه كبارين ما كنصحكمش ديروا هاد الموديل اللي درت انا، تقلبوا على شي موديل اخر ديال الرجلين هما اللي ديروا به. فوالا هذه هي لا فيديو ديال اليوم. سلام، جيسبر تكون عجباتكم، تكون عطاتكم دي زيدي، سورتو الناس اللي باغيين يصايبوا سالامونجي وديال الرخام وما عارفينش منين يبداو. انا عطيتكم ليكسبيريونس ديالتي. انا فاش كنت بغيت نصايب لا طابل كنت فريمون كنقلب على شي فيديو على شي واحد ديجا صايبها، ما لقيتش بزاف ديال الحوايج، سكيفي خديت لو ريسك وصايبتها وفينالمون طلعت مزيانه، ما ندمتش عليها. فوالا كما كتشوفوا، وطلعت بوكو موان شير كو الا شريتها واجده. كما قلت لكم انا فاش سولت عليها فاش كنت باغا نصايبها كنلقى دي بري 15000 10000، واحد النهار لقيت لا طابل ديالها 20000 ديال الرخام، ولكن مهم كبيره على هذه. مي بون كانوا كاع لي بري كانوا غاليين. طابل قد هذه كنت لقيتها ب 8000 درهم، ولي بي كانوا ديال الحديد وانا ما كنتش باغا ديال الحديد، و 8000 درهم غاليه بزاف باش نشري غير لا طابل بوحديتها ب 8000 درهم بزاف. كيف خديت لو ريسك وصايبتها وما ندمتش عليه. سورتو حنا في المغرب كاين بزاف تاع المعلميه تبارك الله وكيصيبوا خطين اللي كيصيبوا خدمه مزيانه. خصنا نعرفوا المعلم اللي مزيان وصافي، وغادي نوصلوا لوبجيكتيف ديالنا. الا عندكم دي كيسيون ما تنساوش تخليهم ليا في لي كومونتير الا شي ديتاي ما قلتوش مزيان. سينو الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لايك وديروا سبسكرايب وتبارطاجيو لا فيديو مع الناس، ربما يستافدوا منها. كنقول لكم ا تري تري بيانتو.